بابالعرب.com. العم ابو الليبية ديابلو HP top of tops. اريدك تديك عرض حيل حيل، اريدك تديك عرض حيل حيل. يا ابن القحبه مو تدلل، غالي والطلب رخيص. اسمع يا ابن بلعت العين، هاي تسجيلات اختك. هلا حمودي، هلا حمودي، هلا حمودي، هلا حمودي، اليوم فاتتكم. ها يا ابن القحبه بلاك سكيل، ما الصوت غريب عليك واعرف بيك مصدوم، بس اسمع الاقوى يا حيوان، اسمع. احمد قديش ملتيني. ها يا ابن بلعت العير، هاي تسجيلات صوت اختك تسوى عمرك، ومن هسه اقول لك انت برا الساحة العراقية يا كنغر، واستلم الجاي بعد اكو يا ابن بلعت العير، استلم يا اخت التنيج استلم، اسمع الدسات على اصولها يا بلاع العير، اسمع. واسمي مشهور، ربي قافل عليكم الا صفكم بالدور، ركزوا بالصدور استمعوا يا جمهور، كل سبب لك اسكام اللي راسه راس الثور، ما راح اسبك يا كيمو لان انت صرصور، هذا اللهين بيكم وهذا طلب جمهوري من زمان يا كلاب، وانا على اشكالكم انفعل حضوري، فجأة افتر الزمن بيكم يلا يا سعدوري، كل اخو لي القحبه اللي اسمه عموري، 1 2 3 4 5 6، اول مرة اشوف واحد يقود على اختي، شبل الاسد اليوم راح ينهي ايامك، ناوي عليك يا كلب الا تعلن استسلامك، شبل الاسد اليوم راح يمشي ويسب، viva ال HP forever، اليوم امشي واختصب لك يو اي 71 بايامكم بعد وياه، علم كل واحد يعرف وين حدوده. اللي وياي اليوم انكسر برا الساحة، هو اندفر، لا تصفن لا تفكر ما يفيدك اي عذر، باختصار راح اقولها ناوي عالشر، اللي لعب وياي اليوم انكسر برا الساحة، هو اندفر، لا تصفن لا تفكر ما يفيدك اي عذر، باختصار راح اقولها ناوي عالشر. ما بيكم رجال يقدر يوقف قدامي، ما بيكم رجال يقدر يواجه كلامي، راحت عليكم وكل شي هسه ضاع، لازم انتو تسمعوني سمعوني الابداع، رارب بقفص الراب راح تظلون تقمصون، ما بيكم اي خير روحكم ترفعون، viva درع الراب العراقي و viva اللبنان، هذا اني دبلو اتش وتفسير اسمي يعني الشيطان، معاشر اللوتيه ومن سوالفهم تعبان، كل سهم ذاك سكيل راح اقولها بكل مكان، ربي غافل عليكم وراسكم راح يشيب، اسمعوا وتعلموا من عمكم الدين، وربي باقي تحت الراب في اروقة القصور، من صوتي تنفجر السماعات ودماء الضحايا تدور، حتى العالم مسوي بيرة اول عليكم الصخور، group ال HP راح يبقى الاول على مدى العصور، هذول احنا ولد العراق الملقبين بالصقور. اللي لعب وياي اليوم انكسر برا الساحة، هو اندفر، لا تصفن لا تفكر ما يفيدك اي عذر، باختصار راح اقولها ناوي عالشر، اللي لعب وياي اليوم انكسر برا الساحة، هو اندفر، لا تصفن لا تفكر ما يفيدك اي عذر، باختصار راح اقولها ناوي عالشر. هذا صوتي راح تسمعه، راح تسمعه مثل رعيد، الحقد اللي بدمكم صار يمشي وربي من الوريد الوريد، بلاك الصوت تأكد من اختك راح تلقاها مسيبة فيه، ربك يا كلب حتى اغنية مغنية فيه. نايمة الحنبوشة حنبوشة حنبوشة حنبوشة، نايمة ومنفوشة منفوشة. سقط من عيني وسقطت كل الفنون، ساحة المنغولية بيشقلها زنية كلهم ممثلون، راح يظل اسمي شامخ على مدى القرون، و group ال HP يبقون واحدهم المبدعون، اخذت بعلم السب وربي احلى الشهادة، واللي يتلزق بيا لازم يقدم الافادة، لان اني درع الراب العراقي ولي القيادة، وعمكم ليون يا كلاب اخذ السيادة، عبقري في هندسة السلاح، سلاحي هو القلم وهذا هو سر النجاح، كلماتي واحد يستخدمها مثل اللقاح، من فني وابداعي واحدكم صار، يلا يا كلاب كل يوم نفسه ينطي تحية عسكرية، واذا حسيت واحدكم يوم واحد طامة طرية، اقول اذا ما يشوف يشوف. السنة حسن كلاب جروبكم ينزل الدنيا، وهذا هم جروب محسوب على الرابرية. الرابرية. اللي لعب وياي اليوم انكسر، برا الساحة هو اندفر، لا تصبر لا تفكر ما يفيدك اي عذر، صار راح اقول هنا وعالشر. اللي لعب وياي اليوم انكسر، برا الساحة هو اندفر، لا تصبر لا تفكر ما يفيدك اي عذر، صار راح اقول هنا وعالشر. اول شيء احب اقول لك يا viva عمك زيكو، viva عمك دايسكي يا كلب، و viva ال HB group كله. لا عبالك كمل طيس اللي عبد العير، ترى عندي بعد هوايه. ماشي يا اختي التنيج، وعلى قولة اختك هو انت فرفور. يلا يلا عليكم على نازي الفرح يا خوات القحوه. يلا كس اختك، و viva الالحان المحروقه. صارت شوف اختك فرفور، شوف اختك.